السلام عليكم. دائما نواصلوا مع الكوريكسيون ديال لي زيكزيرسيس متعلقين بالدرس ديال لو روبير دون لو بلان. في هاد لا فيديو غناخدو الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس 9 في هاد لا سيري من بعد ما شفنا الكوريكسيون ديال لي زيكزيرسيس اللي قبل هاد ليكزيرسيس. Alors, بالنسبة l'exercice 9, dans un repère orthonormé OIG, on donne les points E, F et G, bien sûr, avec leurs coordonnées. Calculer les coordonnées de A, l'image de E par la translation de vecteur FG. إلا قلبنا في هذا الكور ديال لو روبير دون لو بلون ما غاديش نلقاو شي قاعده كتكلم على الترانزلاسيون نهائيا، يعني ما كاينش شي قاعده كتربط ما بين الترانزلاسيون و لي كوردوني دي بوين. الوغ كيفاش غنتصرفوا هنا؟ غادي نحاولوا نبحثوا شنو كتعني A l'image de E par la translation de vecteur FG. يعني غادي نشوفوا واحد المعنى اخر ديالها، ربما هذاك المعنى هو اللي غادي يربطنا بهاد لي كوردوني. دونك هاد المعنى غادي نحاول نكتب هاد لا فراز A l'image de E par la translation de vecteur FG. الا رجعنا للدرس ديال لي فيكتور، هاد لا فراز كتعني ليغاليتي دو دو فيكتور. الفيكتور الاولى هي FG فيكتور دو ترانسلاسيون، فوالا هي هادي، والفيكتور الثانيه هي لو فيكتور EA tel que E c'est le point و A c'est l'image ماشي AE، لأن دائما كنبداو بلو بوان et après l'image. alors الآن هاد ليغاليتي دو دو فيكتور إلا مشينا بحثنا لهم على شنو كتعني في الدرس ديال لو بلان لو روبير دون لو بلان، غادي نلقاو بأن كتعني بلي لابسيس ديال هاد الفيكتور EA égale à l'abscisse ديال الفيكتور FG et l'ordonnée égale à l'ordonnée. alors نكتبوا هاد المعنى en général. donc l'abscisse de EA هو XA moins XE, le deuxième point moins le premier point, égal à XG moins XF. يعني هذا لابسيس، هذا كامل XG moins XF هو لابسيس دو FG، وهذا كامل هو لابسيس دو EA. الآن نفس الشيء بالنسبة لي كوردوني. l'ordonnée pardon de vecteur EA c'est YA moins YE et l'ordonnée de FG c'est YG moins YF. alors نمشيو نديرو نعوضو. Voilà, كنحصلو دونك اكس او سي 4، اكس اف اكس جي سي موان 8، اكس اف سي موان 6. لاحظوا هنا اكس اف سي موان 6. الوغ ما غادي نعوضوها، ما يعني غتكون عندنا مع موان ديال لا ريغل، موان 6 غتولي لنا بلس 6. لا ميم شوز ايسي موان 5 كتعطينا بلس 5. ايكغيك جي سي 9، ايكغيك اف سي 7، و ايكغيك ا و اكس ا ما كنعرفوش لي فالور ديالهم بيان سور حيت هما اللي كنقلبوا عليهم. الو كنلقاو الان واحد دو زيكواسيون، واحد ليكواسيون كتحتوي على لانكوني اكس ا والاخر كتحتوي على كوني ايكغيك عندنا دو زانكوني. دونك غادي ناخذوا ليكواسيون الاولى وليكواسيون الثانيه في نفس الوقت غادي نشتغلوا فيهم. دونك غادي نديروا التبسيط ديال شاك ايكواسيون اي ابري نطبقوا القواعد ديال لي زيكواسيون. يعني نحاولوا نتخلصوا من موان 4 اون اجوت بلس 4 لوبوزي، وهنا نتخلصوا من 5 اون اجوت موان 5، او نطبقوا ديك لا تكنيك نديو لو تيرم من واحد لو مومبر لو مومبر الاخر اون شونجون سيني. alors نلقاو هاد لي دو زيكواسيون et on simplifie. كنلقاو xa c'est moins 2 plus 4 c'est 2 2 moins 5 c'est moins 3. voilà بالنسبه لي coordonnées de A ce sont 2 moins 3.